اهلا اهلا وسهلا، تحياتي لكم جميعا، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اللايكات وال partage، خليوا لي في مكان تعليق الراي ديالكم. البونبونات، البانوراميات، الغزالات، الفنات، مرحبا والف مرحبا بالجميع. واخيرا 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 البهبول غيدير مناسبة فبويا عمر في دوار الظلمه. واخيرا فرحوا ونشطوا. السلام على رسول الله. oui. واخيرا اخوتي اجمع لكم كل شيء، جمعوا الدخلة د المدام، الصداقة ديالها، والاحتفال ديال الدار اللي تصلحات ب 160 مليون، وحفله جنس الجنين و7 شهور، ضربه واحده. عاد ربيت ميعلم، وزيد عليها العراضه ديال حمزه. حمزة منال العروسه، فينك حبيبه؟ غتمشي حتى انت وتلبسي انت وراجلك تشك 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 تشك. ها حنا راه عرض علينا، لا ما عرضتش عليك، دابا انت غير جيتي مع المناسبة وغيدوزكم كاملين ضربه واحده. شتي ضربه ميعلم كي دايره؟ ايوا فرحوا بيه وزغرتوا ليه وجيبوا الدقيقيه وجلسوها وديروا الحنه. لا حبيبه ديالي، ما كاين لا حنة انت يا اختي لا يفرحوا بك ولا داكشي. حفلة جنس الجنين دوزنا العراضه فيها كلشي، الله يعاون الله يسلم. حنا لا، حنا الطناجر ما كنديروهمش جوج مرات، كنديروهم مرة واحدة فقط. ايوا اخيرا، المهم اللهم العمش اخوتي، ونشموا الريحة شوية ديال الدغميره وشوية اختي ديالها. شوفوا عندكم صحابكم المهبول ما غاديش يدير شي مناسبة على حقها وطريقها. non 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 non. دابا راه جمع لكم كلشي ضربه وحده باش يدير الاسطورية اختي والملكيه. عندكم صحابكم غيدير لكم بحال جويدينه. لا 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 لا، عندكم يتحابكم غيدير لكم بحال سبوع جويدينه اللي واحد المراة مسكينه في ايطاليا هي اللي سبعت ليها وهي اللي تقامت بالواجبات. non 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 non، هو لا وليداتو بربعه، هذاك شكل اخر. هادوك تما دابا هو مع هاد المدام، هذا عز عليه النظام، عز عليه يعطي الفلوس ويكون داك الشيء على حقه وطريقه، ما كيزعجش عليه، هو اللي كيعجبو النظام، نحط الفلوس ويكون النظام. عندكم تجيبوا الدراري اللي عندها الوليدات ولا البنيتات، هو راه كيعجبو النظام. اي عندكم صحابكم داك الانسان العشوائي، عندكم الدار كتشعل، الدار ما كتجلسش حتى كتوسخ وتوضك ونعيطوا للمساعدة ابدا ابدا. وعز عليه النظام، دريسين كاع في طويان مطوي، كل حاجة بلاصتها، السماطي بلاصتهم، السليبات بلاصتهم، الصبابط بلاصتهم، كلشي، الجواكط كلشي محدد، كلشي كيشعل. لدرجة نهار العيد راه بغى قال لك يلبس جلابه وداك الشيء ديك سميتو هذا، وقال لك بان ما محدداش، هو عنده كلشي وعز عليه النظام. عندكم صحابكم وكل نهار اللبسه اللي لبسها البارح كيكون تكون عرقات سميتو تيحطها، كيلبس وحده اخرى، كيدوش كل نهار، كيسيري صباطو كل نهار، طوموبيلتو كتشعل كيغسلها كل اسبوع، ماشي كي مرة جوج مرات في شحال، لا هو منظم النظام. شتي داكشي كنتو كتشوفوا ولادو ديك الساعة كانوا مساكن غير مطلقين تما سارحين، النظام. ديك الثلاجة اللي كنتو كتشوفوها كتحزم غير بالخيط، النظام. ديك الحياة اللي كانوا كيعيشوها قبل ما يصلحوا الدار ديال 160 مليون، النظام. ويلي والنقا. عندكم صحابكم هذيك الحاجة اللي كتقول لهم من برا الله الله ومن جوا يعلم الله. لا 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 لا، هما منظمين والنقا والفلوس، كيحب الفلوس. حب عندكم صحابكم هو تيقول المدام شحال تقدكم في مصروف 3000 4000 درهم، مليون ولا مليون، راه كاين الناس كتعيش بمليون. عندكم صحابكم هو راه ما كيعيش بمليون ولا جوج ولا لا لا، هز عليه النظام كيحط الفلوس، ما كيبغي لا يتهز ولا يحط ولا يتسخر ولا يضرب تماره، ولا هو راه هادي قال فيها الحق، ما كيضربش تماره، هادي عنده الحق. هادو يدير يديداتو وجهو l'écran. ما عندكم صحابكم هو راه شوفوا مقابل راسو. تحابك انت يا اختي اللي تمشي تشري l'écran ب 300 درهم 400 درهم، حتى هو اختي كيشري l'écran كيستعملو بزاف باش ما يكحاش، باش ما يطبع عليش بالشمس. عندكم صحابكم هو راه زعما هو راه راجل وسيد الرجال، راه غير كيضحكوا. ديك بانوراما اللي كتبقى تقول ليه المهبول، هو راه ما مهبولش، واللي كتقول ليه ما كيخسرش الفلوس وبخيل، هو ماشي بخيل، لا هو ملف اختي بمرجانات والسخره والركاين عامرين. عندكم صحابكم كيعيش هو بقوله وكيعيش بحنجقلو، لا هو يا اختي ديما الذبيحة اختي، ديك الدار ديما الحاول كيطيح وكيتفصل والفريكوات عامرين. عندك صحابكم وليداتو هذا الانسان المنظم وكيحب الفلوس، كيقراو في مدارس عليا، كيف اخم المدارس، كيمشيو يدوزو les vacances اختي في المغرب كامل وخارج ارض الوطن، ما كيخليو حتى دولة. عندك هو منظم والنظام تيحب الفلوس. كيحط كي عرفتي راه كيدير ها كيكحب صافي. ايوا والمهبوله ديالو، ولا مابقاش تقول لها بانوراما المهبوله، انت ماشي مهبوله. هذا المدام ديالو تجيب الموسيقى، انا باغا نشطح، الهبيله وتطور باغا نشطح. قالوا لها صغرتي جبت الموسيقى ياك، عندك تقلبني انا داك النهار جبتي لي الدقيقيه ودخلتيني بحال المتشرده، لا غتجيب الموسيقى ياك، انا باغا نقص العدا. انا كنت كنقول لها الهبيله وحمقى، وانت انا ماشي حمقى، جيب الموسيقى بغيت نشطح، انا باغا نشطح وباغا نركز وباغا نبين انا l'éponge، انا l'éponge، انا l'éponge عييت ما لصق، انا بغيت نبان واو. لا لا، انا ما كنحرقش الاوراق، انا غنمشي لل make-up artist وغنقاد نكافو داكشي، ما غنقولوش العوينه غتضربني تشتتني. تفضل. والعداو عباد الله، العداو ويك ويك عباد الله، خلاتها ميمي ويك ويك. واخيرا اختي طل القمر، واخيرا. ديما دابا شوفوا شتي الخروج ديال ششه، هو خرجي من الدار لابسه والكسيوه وال sac، خصك ديما بال outfit، غيجي السيد غير غيعطيهم. يا حرام يا اختي، ولا وراونا الطبلة شنو حطوا ال traiteur. والو اختي ما حطوا غير اتاي هكاك، ما راضيينش. توريونا الطبالي، تصوروا طبالي عباد الله، غادي نلعزو الله يعطيكم، غادي نلعزو. تصوروا ما تصوروناش الطبلة حاطين السيد فرحين بيباتي، شنو موجدين ليه ياك، دايرين معاه غتوجدوا، نشوفوا مسمنات شوشو، نشوفوا كيكة ديال السوس ديال شوشو، ونشوفوا بغري ديال شوشو، غير الطحين، غير الطحين، ديروا لنا غير الطحين، الطحين عمروا لنا الطبلة بحال هكا الطحين. شوف شوف ربيعة راه علمتها كيفاش دير الشفنج، راه دارت لنا وصفه الشفنج، دير الشفنج، دير شي حاجة بالطحين، بالطحين ما تخسرش المزيان. نحاولوا على الراجل غادي يدير لنا الحفلة اسطوري. الحواله غيبقاو يتجاراو تما، انتم كصحابكم هو الحواله بقرونهم، ولكن راه ردهم كوري، ما تسناوش شوية. والله تيفقس كالبيجا غادي يدير شي حاجة زاز، عندك تدوي ما تسكت، لا ما تفضحش المفاجات. زعما راه غيديروا شي حاجة طيح اكثر من نايض. لا لا، علاش كتقولي انت الموسيقى ديرها هبيله بحالو، راه قلت لكم كيتشابه احك صبغ غلاقته، هادي راه هبيله فراشه. ولكن كبر عاجبها الحال بالحفله. شتو كيفاش كضحك، السنان اللورانيين ديال داك الفم اللي مركبة، كضحك عاجبها الحال، هي تعجبها، ما كرهتش تكون بحال ام حليمة. ما كرهتش العريسات ويديروا ويتعانقوا، ولا حتى هي تعنق العروسة. شفتو ام حليمة هاد الايامات واحد التصويره، شافت ام حليمة تعانق مع عريستها وحتى هي تتعنق العروسة، وهي راه ما حامله ما قبلها. المهم قال لي عرفتي السي traiteur، عرفتي انا شنو كيكرهني؟ اللي كيكرهني في المناسبات هو النظام، عز عليا النظام. وكيقول لهم راه عارفين اني كنخسر الفلوس، زعما شهدوا نتوما هضروا، انا ماشي زقرام، نتوما دويو، نتوما تكلموا. وهذا سالت معايا النبيلة، دير الموسيقى، دير دي جي، دير الموسيقى، دير دي جي موسيقى، انا باغا نشطح، انا باغا نركز، انا باغا نشطح، باغا نفقس العدو. ولكن لا يحوجك الششه، انا نعطيك اختي شطحة، انت سمعيني وشطحي شطحي شطحي. ايوا ايوا يلا شيشو، يلا مع l'éponge، شوفي ديري التجربة ب l'éponge. سير يلا يلا شوفي في المراية باش شوفي ما تبينيناش اختي l'éponge يبان، ولا شري السيليكون. تري ترين ترين، شكون اللي توحشي عراسيه؟ تراري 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 تراري، وفينكم السوسيات؟ تراري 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 تراري، يلا يلا اللي عندها شي شعورات. يلا الرباطيات فينكم؟ والدكاليات ستاسيوني هنا. ايوا فينك السوسيه؟ ايوا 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 انت اختي مناسبة اختي البهجة المهبول. ترارين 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 ترارين. البهجاويات فينكم؟ ايوا اللي سمعات مدينتها تستاسيوني. يا السيسيات قالها وعاود احس بك ودي الشوشه. ايوا والله لكن هذا مباشر قسما بالله، انا معك كنشوف واحد مباشر في تيك توك. ايوا الا واه لا واه الا واه. غنكمل معكم، نكمل شوية الموسيقى بغيت نشطكم معايا. الا واه لا واه الا واه لا واه. الا غادي يجيبوا لنا جوق بحال هذا. الا واه لا واه. السوسيه غتجيبي لنا شي جوق بحال هذا ياكي. الا واه لا واه الا واه لا واه الا واه لا واه. هادي حبيبي الا واه لا واه. واش ناعسين؟ الا واه لا واه الا واه لا واه. هادي واحد الكالا يا خوتي، الكالا الكالا. الا واه لا واه الا واه لا واه الا واه لا واه الا واه لا واه الا واه لا واه. هاهما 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 هاهما. يلا نادية، يلا لبيلة. اي مسيرينا هادي اللي صغرتات. ايوا ويلي ويلي دوار الظلمة غيولي طايح اكثر من نايض. ايوا الا واه لا واه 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 الا واه لا واه. هاد السوا هاد السوا هاد السها هاد السها هاد ما تبنتا غير جيتا وتبنتا. ها هما بانوراميات الغزالات البوكوسات الفنون. ايوا الا واه لا واه الا واه لا واه الا واه لا واه الا واه لا واه. لا لا، ويلي عجبني الحال. سير سير من بعد، سير سير سير، خلينا نكملوا مع المهبول. سير المهبول. ايوا دابا غير دابا غادي نهضروا شوية د ال sérieux. ضحكنا ونشطنا وشطحنا وتقولوا ما فرحانيش. اليوم فرحنا يا اختي. غير دير لنا، دير اختي، غير نشموا ريحه الدجاج وريحه الدغميره وريحه البساطل وريحه الشوا. راه شوفوا، راه يدير داك الشيء اسطوري. عندكم تخيلوا ما يديرش داك الشيء اسطوري. شوفوا، حيت كاين، شوف، غادي نقليو السمن للطليقه وغنبينوا لنا حنا غنديروا داك الشيء واو واعر، وغادي نقليو السمن للناس، حيت دابا راه كلاو الدق. راه من العرس لهنا اكله وماكله الطبل نهار العيد، بانهم ما داروش شي تكبيرة نهائي، لا في الزواج ولا في حتى ديك الخطبه. داك ضريب الصداق اللي دار شي شويه، داك الشيء خفاف ظريف، وقال حتى دوخ الناس، وحتى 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 حتى وصل البامبينو في الكريشه. المهم ما علينا، دابا خصو يفقس الوليدات، عنده ربعه د الوليدات. دابا بالله عليكم، دابا جيو نهضروا بال logique. خلي انه يدير صدقه ويدير عرس ويدير هذا، حقه حقه، باش ما تقلبولناش المهبوليات ولا القنوات تقلبوا هضرتنا. بقاوش تدوروا الهضره. منين هضرت الصباح على خوسيفينا وهضرت على القلب اللي دارت لها بنت اخت البيجا، راه قلب هذاك. ماشي كنقول لا انا دابا تخرج خوسيفينا. عندك اخوسي، انا كنقول خارجي. يا الكذابين، يا المغرقين، ما بقاوش تدوروا الهضره، ما ديروش ويلو للمصلين. انا قلت لها هزات قلب، لان انا نصحتها خصوصا في هذه ديال هاد اختهم. ما نهضرش انا عليها، تهضر، عندها فما، عندها فما تخرج دوي، ما نهضرش انا عليها. مني تنهضر انا نبتها، ماشي دابا كنقول لها نوضي خرجي. لا لا، يا زعما دابا هي ما غتكونش عاقت بالقلب، عاقت باني خورتها من الاخر، خوراتها 5 5، باش انا تجي تشكي ليا وانا كيدير ليا وانا ما كيعطيونيش وانا كيبرعونيش وانا كندير فراشه وانا كنفعل وانا كنطرح وكنهضر، وكتشوفني وكنهضر وكنهضر وكندير فيديو مورا فيديو، فيديو مورا فيديو، فيديو مورا فيديو، فيديو مورا فيديو. ال finale خلاتني حتى تغرقت مزيان في المحاكم، غرقت مزيان، عاد خارجه قالت لك عدياني ما عدياني، ودايره داك كتحشي لها الهضره. تكون خدات غير الثقار ديالها بلا ما تحشي لها الهضرة هكاك، بلا ما دوز لها، حيت ال message راه كان لخوسيفينا، ما كانش لشي واحد اخر. القنوات راه كدوي، تدوي من زمان وهي كدوي، ولكن هي ليها ليها. اذا نتيا زرفتك وحطيتك من الدفع ودفعتك وخليتك تخبطي، خليتك دفعتك في واحد الواد ولا في واحد البحر وخليتك تتعومي غير بوحدك. ما عقلتش عليك وما رحمتكش وانتي طايحه، انتي طايحة وفي المحاكم وغارقه، وما رحمتكش. نقول مسكينه ولا تبقى فيا ولا راه هضرات على حقي ولا هضرات على راسي وصافي وما فيها باس والله ينعل الشيطان وندوز. لا، نقلع لك السم ونورك عليك ونبرك عليك مزيان بطريقتي. خوتي امي، قوليها في الخاص، ماشي نزيد نورك عليها وهي السيدة اصلا طايحه. اذا لاش؟ اذا هنا انتقاما ليها، وقلت لها، ماشي قلت لها نوضي خرجي، انا ما عمرها قلت كنقول لك نوضي خرجي، قلت لها باش يكون هذا ليك درس ويكون للكل درس. نجيو للمهيبل. مني تنهضر انا على المناسبات وهو شحيح، راه شحيح طيرو تنزلو شحيح. واحد اللي يقول كانت كان واش تخسروا 3000 4000 درهم، وكاين الناس كتعيش ب 10000 درهم، بمعنى هو ما كيعيش بها. واحد كيضرب الملاير وكيضرب الملايين وما يعيش ب 10000 درهم. ويلو، عنده ربعه ديال هما ربعه د النفوس والولاد وولاد ولادو ولادو عايشين ب 6000 درهم. ولادو كون ما امهم ولادو كيعطي شي 5000 درهم وشي و500 و500، يمكن ما كاملاش 6000 درهم. دابا انا ولا انتي تكوني كتقاضي زبالة فلوس، كتشوفي اول حاجة كتشوفي ولادك، قرايه ولادك، السوايع د ولادك، اللبس ديال ولادك، التربية ديال ولادك. راه ما كنولدوش ونطلقوا. دابا كنشوفوا غير كيفاش نقصوا الولاد. انا عندي عزوبه، عندي بنت ما شاء الله كبيره، كتفهم، كتعرف، كتغير على، كتكون دوك البنيتات كيغيروا على الاب ديالهم، وغنجي عندهم هما راه الوليدات ديال امهم، الوليدات ديال، نعاود، الفيديوهات ديال السوابع ديالهم ديال الدراري كلهم عند امهم. هما غيديروا له المقارنه، علاش بانا الاحتفال كيفاش كيحتفل بهذا الوليد اللي باقي عاد جاي للدنيا، وعلاش حنايا كي درنا هاد الاحتفالات؟ هذا هو الفرق. علاش ابسط الحاجة هي ديك جويدينا، علاش نشدوا الفلوس عند الناس يسبعوني لبنتي انا وانا عندي في كامل. قوايا المادية والعقلية والجسديه. عندي الفلوس، عندي المال، عندي كل شيء، عندي باش كما قال لك هو نحط الفلوس ويكون كل شيء منظم، نحط معاهم الفلوس، ما تبقاش عليا معيوره. التاريخ الاسود غيبقى في اليوتيوب، هو اللي وثقوا في اليوتيوب، هو اللي قال عطاونا الناس، عطاتنا السيدة اللي في ايطاليا. دابا تخيلوا معي، تخيل معي انت عندك فيديو موثق كتوثقوا بيديك ومطلع عليه مشاهده وانت ما خاسرش عليه، انت ما حاطش فلوسك عليه. تخيل معي سبوع بنتك، كبدتك، لحمك، دمك، ما حط فيه والو، ودام طلع عليه مشاهده وشدو من عند وحده برانيه في الجاليه. راه مني تنقولوا كتمدوا يديكم ما تنكذبوش. دابا غنهضروا sérieux، نخليو طالعه كنطلعوها تنطلعوها، ملي كنحطو كل واحد في بلاصتو هذه هي. تخيلوا معي هاد الاب غادي يدير حفلة الجنس الجاني، دوك الولاد كاملين ما دار لهمش. غتقولوا ليش راهما كانوا قدام ولا لا؟ الجيل ديال هاد الجيل من البنت الكبيرة الى يومنا لا كاينه حفل الجنس الجانين وانتم شايفين بنات وليدات اسماء بيوتي، شفتوهم كاين الاحتفالات كاين كذا، ونقولوا خلي حفلة جنس غير السوابع، غير السوابع، نشوفوا غير السوابع عباد الله، والو ما كاينش. حتى ديك عيد الميلادات، عيد الميلادات ديال الملياردير ما كايناش. نشد وليدي ولا بنيتي وندير لهم شي، ماشي غير شي كافيتيريا، شي ماكدو، ابسط حاجة ماكدو. دابا ياك مصالح ويدير شي عيد ميلاد، العيد ميلادات ولادو يديروا في شي ماكدو وعيد الوليدات ويفرح بهم ويفتح، ما كاينش. بح مح، خصني غير شي حاجة ديال نوثق اليوتيوب باني كنمشي كنشوفهم كندير كنفعل. دابا ماشي دابا غادي نزيد نفقسكم وليداتي. دابا شوفوا كيفاش كندير انا الحفلات، شوفوا كيفاش انا غير هذا باقي في كرشمو شنو داير عليه، شوفوا تفرجوا شوفوا. راه ماشي حنا كنقول لكم ما تحتفلش، حنا بالنسبة لينا عادي، بالعكس بالعكس خليك، حنا قلنا خسر يما والفلوس بالعكس، ولكن الناس كيفاش غتشوفك، وليدات كيفاش غيشوفوك، تما الفرق كيفاش غتكون انت. ايه وعاد زيد على ذلك ولادك ما غيحضروش لذاك الاحتفال، كيفاش غتحس؟ ولكن انت راه ما عندكش الاحساس، كاين هما عندهم دوك الولاد الصغار عندهم المسؤولية ديال الاباء. راه ماشي كنقولوا غير نمشي نعطيهم التليفون ونرجع، راه المسؤولية فيها بزاف. ويخرجوا ويعلموا يهضر ويجلسوا مع الرجال وتعلم. اسمعوا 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 اسمعوا، هذه شفتها غير بالصدفة في تيك توك كتهضر على الاباء اللي ما دايرينش الدور ديالهم مع وليداتهم، حيت الدور ديال اب او ام مع وليداتهم راه ماشي وكل وشرب، راه ماشي غير حتى الام ماشي غير عجن وطيب الماكلة وحط، لا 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 لا. اسمعوا يهضر ماشي يعيش الولد مع امه، نهار يولي هذا كيمشي يجمعهم على العيال. نتوما كتعرفوا الوليد عمران عايش مع 3 ديال البنات وام، يعني ما عايش مع الرجال، وكاين عنده اب ولكن بحال ما عندوش الاب. وراه الخبر في راسكم، انا ما كنبغيش نمشي للتطرف، ولكن كندير signal d'alarme. راه راجل ولكن راه مسكين ما خداش هذاك الهضرة ديال باه وكيفاش يهضر وكيفاش لا، خدا الحركة دخلاتو دعماتو الجمعية د ماما، جمعية صحاباتها، ايوا هذا الشيء اش غيتعلم؟ بنت ايه ولكن ولد لا. وتا البنت التواجد ديال الاب ديالها في حياتها ملي كيشبعها حنان وحضن وفرحه، يفرح بنته ويخرج. يا واش سمعتو علاش كندويو؟ واش سمعتو؟ الاب راه خصو يكون متواجد مع وليداتو. تركتي هكا والقنوات الصرف الصحي واللي ما على بالهمش دوك الولاد، حيت اللي كنبغي انا ديك القناة وكنبغي داك الانسان تنبو على غلطو وتنقول له راه عندك واحد الوليد كيكبر في وسط البنيتات، خاص تكون متواجد، تجلسوا مع الرجال، تخرجوا مع الرجال، يتلاقى. ويلي بانوراما مش كتروني، واش هو بعدا كيكون مع الرجال وراه في وسط النساء حتى كنتي ترجل، هو بعدا عادي يرجلنا ولدو. والبنت كتحتاج الاب ديالها تشبع بالحنان ديال با. سمعتوا اش قلت؟ نكملوا. جا ويدوي معاها ويلبسها ويشري ليها يلبسها ويشري ليها ويخرجها ويشبعها الحنان. سمعتوا شنو هي؟ عرفتي شنو كيشبعها؟ نهار كتخرج للزنقه كتخرج شبعان. هادي دكتورة طب النفس وكتهضر بحرقه على الوليدات وعلى الوليدات الشباب. الولد باغي كره، تخيل الولد باغي ال football، باغي كره. شكون غيدير الكره؟ شكون يلعب معاه كره؟ شكون غي يتمتع بكره؟ تي بانوراما السيد راه مضرب فرديخه وكيشبع ناعس، اش كتروني؟ تي اش بغيتي يخرج ولدو يمشي يلعب معاه كره؟ واش هو دابا هو ديال الخروج يلعب كره؟ هو ديال يتعنقر ليه في الطوموبيل، يدخل يضرب الزرود مع راسو فين ما بالات، يمشي عند اختو، يمشي عند امو ويجي يرجع للدار. هو ماشي هو ديال القهوة يطلع الفيديو، كيمشي للقهوة كيستغل ال connexion كيطلع الفيديو وكيرجع بحالو للدار. هذا صافي، هو ماشي ديال ما عندوش صحاب. ديك انا كنت مع الدراري في صحابي، ما عندوش صحاب، كيكذب عليكم. ما عندوش. عقلتو نهار كيمشي مع واحد البراوش، كيمشي كيدور معاه، عقلتو غير حيت هذا كيدير فيديوهات فقط، كيعطيه معلومات باش يبرد ليه الغدايد صافي. تخيلوا الولد الا خصو الحمام كون ما كانش دابا خوالو. دابا الام هادي عايشه في واحد المدينة ما كاين الخوال، ما كاين لا جد، ما كاين حتى واحد. الولد ما تقدرش تدخل معاه الحمام. تخيل الولد ما خصوش يدخل مع امو الحمام وخاصو يهرد في الحمام. كتعرفوا حنا المغاربة كيعجبنا الحماحم، كيعجبنا نديو الحمام، هو بحال شي حاجة عندنا في هذا في الدم في المغرب. واخا تدوشي، واخا تقولي الحمام عندك سخون وتغسلي لولدك وديري كاين الولد راه حشومه صافي، كيوصل لواحد السن ما كيبغيش يتعرق قدامو، ما كيبغيش، وخصو اللي يحك ليه وخص اللي يهردو. اذا فين هو الدور ديال الاب؟ ما كاينش، ما كاينش. وراه ترقعوها يا المهبوليه تاتعياو، قالوا والو، كتبانوا حاقدين. شي دابا نتوما فاش كتجيو كتبقاو تهضروا كتجيو حتى لهادي الوليدات، شتي تكرهي الام حتى تشبعي، وكاين تجي لهادي الوليدات صافي راه ما عندك ما تقولي، ما عندك ما تقولي. هادوك ولادو، كيفاش انت كتجي كتقولي ما يديش ولادو، ما يمشيوش عند ولادو، ما يفعلوش عند ولادو؟ دابا انت باغا تحكمي على راجل قدو قداش اب مسؤول، وتجي انت تنبيه اللي غلط له واللي صح ليه، كتجي كتحرضيه على ولادو، ولادو اللي ما عندهم حتى ذنب لا فمهم ولا ما عندهمش ذنب في هاد الصراعات، ما عندهم ذنب حتى حاجة. من حقهم يعيشوا مع امهم، ومن حقهم يعيشوا مع باهم، ومن حقهم يتمتعوا مع جدهم ومع جداتهم ومع عماتهم، من حقهم، عند لهم كل الحق يعيشوا في حرية. عرفتي شنو ديك حرية؟ يعيشوا. نتوما مكروهين. رغم انا ضد، انا الفكرة ديالي مع هاد القوم ضد ان دوك الولاد، انا بالنسبة ليا ضد دوك الولاد مع هاد القوم يمشيو لعندهم، مادام بينوا سمهم وبينوا ما كيهمهمش الولاد، وبينوا ان الولاد غير كيوثقوا اليوتيوب بان راه كيشوفوهم وكذا، وبان غير كيمشيو كيديروا ديك الخطر للبشر ساعة جوج سوايع. انا من في نظر انا كون كنت انا بلاصة سميرة بربي لا عاود جا شافهم، يشوفهم فقط الحد ونجي بعون قضائي، دي ولادك شوف ولادك الله يعاون الله السلام. ما كاينش طلق اللعب، ما كاينش معاهم. نخاف على ولادي، كنضرب عليهم التماره، كنصار عليهم، كنصار على مدرستهم، كنصار على بزاف ديال، ما نخليهمش اللي يرولهم في دماغهم في جوج سوايع، لان اللي كيبغي ولادو تيخاف عليهم في كل شيء. اما اللي غيجي يشوفهم غير جوج سوايع، علم الله باش كيتعمروا غير دوك جوج سوايع، تنجي كنزيد ليه السوايع فاش في الحقد والكراهية على امهم. انا مع داك القوم الظالم، مع داك القوم اللي ما كيحنوش في وليداتهم، انا في بلاصة سميرة اقسم لكم يمينا بعون قضائي، كيما انت جرجرتيني في المحاكم في مدينة وجوج وثلاثة، وكيما انا مرمتيني قطعت صباطي وحرقت مازوطي باش نشد حق دوك الوليدات، كيما غتشوفوا حتى انا بالقانون وبعون قضائي تجي دي ولادك. Point. انا كنهضر على راسي، سميرة لها راي اخر، هي طالبه السلم والسلام ولكن انا كيما هو كيعطيني النفقة بعون قضائي وتيشطحني عليها، انا غنعطيه ولادو بهذا بعون قضائي. بغى ما بغاش يسد داك الباب واستريح. ولكن انا فهمت السياسة ديال سميرة. سميرة دايرة شنو دايرة؟ بغى الولاد يكتشفوا باهم شكون هو. فهمتوا دابا الطريقة اللي دايرة؟ حاطه لي هاك ولادك، بغيتي التواصل معاهم تواصل، بغيتي تشوفهم تشوفهم ساعة جوج سوايع نهار كامل، عطيهم ما تعطيهمش، طالقه اللعب. بغيتي تديهم ديهم، بغيتي تخليهم خليهم، خلي الدراري يكتشفوا. شي السياسة راه خطيرة، هاد السياسة راه ما تطحش على دابا الناس كيشوفوها، كاين اللي كيشوفها وهي باغا تقلب الولاد ولا بغاتو يدي الولاد وديك الهضرة الخاويه. Non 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 non، انا راه كنفهمها وهي طايره. سميرة مخدمه السياسة ديال الدراري، هذيك البنت الكبيرة والاخرى كل واحد فيهم، وهما الدراري غيهضروا بعضياتهم، راه واحد يقول الاخر، غيعرفوا السم ديالهم. ديك الو بابا كي ديك بابا غادي يديروا ليه، حتى هما غيمثلوا عليه ديال لاباس بابا، كي داير بابا، ويديروا بابا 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 بابا، يمثلوا كيما هو كيمثل عليهم، غيمثلوا عليه وغيضحكوا ليه وغيديروا ليه، ولكن غادي يجيو غيعطيوه الضربة القاضيه. لان شوفوا، الوليدات كيحسوا وكيعرفوا كيتفرجوا. المشكلة عند هاد الناس هادو كيتفرجوا في باهم، ماشي مشغول عليهم، مشغول بناس اخرين عليهم، فهمتوا؟ الدراري كيشوفوا هادشي، اذا فاش غيتلاقاوه غيتعاملوا معاه اي غاس، ولكن كلشي كيتسجل باش يجي نهار، واحد النهار غيحطوه حطه ما لهاش عوده. من الاخر، الوحيد اللي كيتقاتل عليهم هو داك كبور. اما الاخر هذاك هو اللي داير الضغط لا لولدو، وهو كذلك مهتم. ها كبور، الو الو سرفر، هو كبور هو اللي داير ليه الضغط لولدو، داير حيت هو باغي الولاد، باغي، كيبغيهم بصح، ماشي كذوب، باغي دوك الولاد. اولا دايرين خدمين، اولا مخدمين ديك السياسة ديال نبقاو نحركوا لها الغيرة الاخرى بالولاد باش تنوض تقعد وتوقد لينا، بقى تصور معنا الفيديوهات، فهمتوا؟ باش ما تمشي. عقلتوا نهار غبرات ليهم القناه، ما بغاتش كاع تصور ليهم. دابا اللهم نديروا لها الماكياج ونلبسوها ونحزموها ونرزموها وما نعولوا عليها، على الاقل غير تبان في القناه، غير تكون اجي شوشو، سيري شوشو، فعليها شوشو، تركيها شوشو، صافي، واخا ما كدير والو، المهم غير تبان في القناه. ديك الساعة راه قطعت عليهم، ما بقاش تبان ليهم، حكا مرضنا، حكا ما عرفت شنو هي، راه ما كتبغيش تبان ليهم. دابا كيحركوا لها الغيرة بمن؟ بالدراري. اش داير؟ فين مشى؟ الدراري. ها هو كيهضر مع من؟ مع الدراري. غادي الجاي للدراري، وهي كتقلى في سمها وكتنوض توقد للقناه، وكتقلى في سمها وتوقد في القناه. علاش؟ لان شوفوا، ما كايناش المراة كتزوج وعارفه عنده الولاد وغادي تجي تقولي لي انت راجلك انت تزوجتي بيه عارفه عنده اربعة الاولاد، غادي تقول له ما تشوفش ولادك، ما يمكنش. ولكن هما حرضوها. شكون حرضها؟ الخوت واللي في فرنسا والام. خاصك انت ترفضي الولاد يجيو او لا قطعي عليه الزواج. شو السياسة اللي دايرين دابا؟ هما جارينها لعندهم وتيقولوا لها هما فاقساهم، هي راه فاقساهم بالشقا وداكشي، ولكن دم سنانهم هما الدراري ما يدخلوش لديك الدار، فهمتوا؟ هما الدراري الوليدات ما يدخلوش لديك الدار، وهما محرضين، لان ما يمكنش انت تزوجي، انت اصلا قابله على راجل عنده ربعه ديال الوليدات، غادي تجي تقولي تمنعي ولادك؟ واش انت فاو؟ واش انت ترارلي؟ راه ما يمكنش ديري لي على ولادي، ما يمكنش. وفعلا هو طبق الخطة وما كيبغيش الولاد وما شافش الولاد، وفاش دار الشكاية على الولاد مشى تفاجئ في الولاد، فهمتوا؟ دابا دوك الولاد اللي قال كيكبروا ويعرفوني، دوك الولاد غادي يعرفونا، دوك الولاد ما بغاوش يسلموا، ما عرفوهمش، ما عقلوش عليهم. هذيك كوثر الهبيله ديال اختها هي اللي كترغب وتزوق في الوليدات وهذا باش نوضوا يسلموا على جدهم. ما بغاوش يسلموا عليه، ما بغاو لا يسلموا على جدهم ولا على باهم. علاش؟ لانهم شاف كيشوفوا باهم سامح فيهم، كيشوفوا جدهم سامح فيهم، كيشوفوا كلهم سامحين فيهم. علاش دابا حنا جايين للمحكمه، جاي انت داعي منا وجاي باش احنا نسلموا عليك؟ شكون انت؟ اسم بابا؟ شكون انت؟ شكون انت؟ راه هكا هكا الدراري. اذا رجعات العلاقه، لان حتى الام هضرات مع الوليدات، هضرات معاهم ورد سميتو هذاك باكم مهما كان وهادي وخلي، وردات العلاقة بيناتهم مزيانه. الخالة كذلك هضرات ورجعات العلاقة وهذا، وسامحوا وصافي وتسمحوا ليه، ودابا هو حتى هو تيطلب السماحة وحتى هو صافي تسامحوا. ولكن ملي كتعاود بنادم تنجيو كنضرب لك ليباري، دوك الدراري كيتضربوا لهم ليباري كل ساعه. حفلة جنس الجنين، اجي ماما واش دار لنا حنا؟ حتى حنا في هذه الحفلة نشوفوا الفيديوهات ماما، وانا يا ماما دار لي، انا ماما، وانا ماما وجويدي مسكينه، انا ماما، ماما انا دارها لي. انت يا بنتي سكتي سكتي، راه كاع حتى السبوع ما داروا لك، حتى السبوع بنيتي. وحده في الطاليان راه باقي في اليوتيوب، وحده في الطاليان اللي دارت لك بنتي السبوع. يلا اش غتقول لها الام؟ شنو غتقول؟ فعلا راه هذيك هي الحقيقه، راه الحقيقة المرة هي هذيك. عز عليه النظام، عز عليه يعطي الفلوس، قال لك انا كنعطيه الفلوس، الفلوس ما كتهمنيش، عطي الفلوس. ويلي حي ويلي ويلي، عطي الفلوس نحط نعطي. هو انني شي انسان اللي كيبغي يحط وتيخسر الفلوس ما يرضاش تلاشو تخوا، ما يرضاش الركاني ديالو يخويو. ما ناقش انا وانا كنضرب الفلوس صحيحه، ما ناقش انا المصروف. غنركب ونركب سميتو زيد المرجان الهريل ما عرفت شنو، نعمر الطوموبيل حتى تستوكا ونجي ونحط. والراجل اللي كتعزيز عليه يخسر فوق ما يدخل، واش ناقصه شي حاجة في الدار؟ واش كاينه شي حاجه؟ حنا غاديين دابا المكناس وندوزو نيت نتسخروا. واش الراجل الا ما قدرش يتسخر، ما خدام ما ردام، ما كيضرب تماره، ما كيزعتلا، ما كيدير والو، وما يقدرش يتسخر لدارو، ويجي يقول لك شحال نقدر نعطيكم انا دابا باش تحيدني انا ديك المسؤوليه، انا نلوح لك انا 3000 4000 درهم ولا كاع 5000 درهم ولا حتى 10000 درهم، ما تدوروش بصحتي، نضرب عليكم 14 16 مليون 20 مليون في الشهر. 14 مليون ما يحيدهاش الطبيب هو في قناته. 14 مليون 15 مليون نضربها عليك انا في الشهر، نجي نلوح لك مليون، تخيلي معي. وقالت كتوفر منها السوسيه، تحية لسواسه من هنا، توفر منها قال لك باش تشري الذهب وباش دير شي حاجة هي وخالتها، خالتها هي اللي هي عجوزتها. هي من مليون، مليون بزاف، هي قالت لي بعدا بزاف، قال راه كاين الناس كتعجبها بزاف، عطينا غير قل ومن ديك قل غادي نصرف. وتقولي لي يا اختي هذا الاسطوري، ارتاحوا ما غيفوت لكمش الدجاج واللحم، من غير الا سمع للياتو اللي كنحكو ونفركو وكنشدو ليه الورقة وستيلو احمر. كاين على حسب، كانت اعراض الناس بزاف دابا على حسب الطبالي. دابا هو الا كانوا بحال كيما دار عند فاش دار في ضريب الصداق، الطبالي قليولين ما عرفوش 3 ولا 2 دار ولا ما عرف 4، راه دار لنا دار البسطيله. وإلا ما كانوا كثار الدجاج واللحم ديال طالب معاشو، طالب معاشو كيدير الدجاج واللحم. هيا ما تعولوش، ما تعولوش. هادي لا، هو قال لك كاين طياب، سمعنا قالنا اختي الطياب ما دارش غير البيفي، قال البيفي نديرو هنا، البيفي ندير هنا وندير هنا وندير هنا. واتساع عندك وفين غدير ودي المهبول الخيل والعرس وهذا، وعرفتي داكشي ديال النيت ديال البادية عرفتي. ولكن انت قال لك دابا، قال لك بحال هذاك من الحماره للطياره هو ديالك ديال المهبول. دابا بغى يدير داكشي ديال الناس ديال الانستغرام وداكشي الواو، فين في البادية؟ ما عليكم غير ديروا في البادية وديروا داكشي هماوي ودير الخيل ودير داك الجلسة التقليدية. شوف والمهبول والله ما كتفكر، غدير شوف شي واحد يدير لك الجلسة بلديه، خزانه والجلاس في الارض والطياب والجلاس في الارض، ويلو مع البادية تما عرفتي. ودير الخيل، دير هذوك داروا les gardes corps في الدخلة، انت ديروا ما ديرش les gardes corps في الدخلة وديك tapis rouge ولا لا، دير الخيل والناس لابسين السلهام وانت لابس السلهام وداك الشيء بلدي. كنعطي الافكار دابا يهاجموني المتتبعين ديالي، لا الافكار ديال الناس البادية واللي ما يقدرش على هادشي ويدير داكشي والدخله وداكشي بلدي، وباه لابس الجلابه وكلشي لابس داك خو كذلك وكلشي، يقول لهم شوفوا عائلة مهبوله وعائلة كذا، عائلة محبوبه، عاود انا مهبوله مهبوله باش تعيد لي الفم عائلة محبوبه وعائلة البجا، كلشي يجي لابس الجلال داكشي تقليدي، داكشي تقليدي بالسلام، داكشي تقليدي والبلاغي، فهمتوا؟ وداكشي ديال الناس زمان، وشي خزانه ديال البلدي ديال الناس ديال عرفتوا دوك الخزانات ديال والمكاحل يكونوا في الباب، هز واحد السلهام والمكاحل وداك الحليب والتمر سميتو، والناس لابسين داكشي ديك التكاشط هكايا ولا دوك القفيطنات داكشي د زمان. ما يقدوش يديروا هادشي. ولا فين غادا بانوراما تي غادي داكشي مجهاد داكشي راه ولات عنده غير الناس الهمه والشان اللي كيدير داكشي. ايوا غنشوفوا ال outfit، نشوفوا المهبوله اللي مهتمة غير بالمايكاب وبسميتو. قالت لك انا ما نقولش انا يضربوني بالعين وباش تصدق لي الحاجة، مع ما قال لك اي حاجة قالوها ما كتصدقش، وراه ما كيبغيوش يديروها تقول لك ما تصدقش. غنشوفوا اختي شمن تكشيطه غتلبسي، شمن قفطان غتلبسي، شمن همه غتلبسي. على الاقل اختي، على الاقل باغا تكري، انا نقول لك اودي باش تفرعي الطرحة ودي مهبوله، الا باغا تكري ولا غير غتكري ما الخياطة بزاف عليك، بزاف عليك انتي باش تشري الثوب غير ديال 800 درهم وغير ديال 1000 درهم وتخيطيه. حنا ما نقولكش لا شريت التكشيطه ب 3000 ولا 4000 درهم، لا غير ديال 800 درهم وديال 1000 درهم. الفريع الهبال والتسطياق والحماق والهبال. نشوفوك اختي الا كريتي، غنشوفو بعدا على الاقل كري، راه كاينين تكيشطات وقفيطنات 2000 3000 درهم، 1500 درهم هي القليلة. على الاقل تباني ماشي بحال الراية، بحال اللي لبسات وفاء، هذيك اللي لبسات وفاء ويلي تطلات ولا مطليه. لبسي لنا نتيا مع انتي باقا صغيرة ما والداش ومعاوده، ديري لنا داكشي ويلا ويلي. ها ويلي ويلي. ولكن عندك تخرجي على المألوف، تمشي لداك الشيء. الا مشيتي لداك الشيء العصري وداك الشيء شي كسيوه عصرية ولا زعما تبغي لا والو، راه لا علاقه، غتبقاي غير كدوري بحال الهبيله. سيري في البلدي باش تطلعي انيقه وتطلعي سميتو. عندك ديري داك عاوتاني داك الشعر اللي كتهزيه هكا كدوريه كي شفنجه وتعمريه وما ديريهاش. حاولي تلبسي باش تباني، باش على الاقل ديري شي حاجه. لا لا لا، حداكه لا توا ولا هادي، على الاقل تباني بعدا باش ترى التصوير هذا راه الفيديو يطلع. و l'éponge ما عليكش، ما تشوفي راكي غتلبسي، الا تلبسي شي تكشيطه هماويه ما ديريش l'éponge، غتشوهي كما تشوهتي في عراضه ديال مسرينه الزايده. ما عليك غير بالسيليكون. انا نوريك واحد الفيديو، راه شوفي راه تيلصق وراه وكيتبومبا وغيجيب غيحط لك التكشيطه واعره. انت شوفي، والله الا متتبعه قالت لي عافاك وريها العار، وريها راه باش تشوف السيليكون كيفاش داير على حقه وطريقه. حنونتي، اوا ها هو الشورت ديال الشيشو، ها راه الجلد طبيعي ديال المعز ديال تاليوين، حيت عرفتها هي من تاليوين ومضيت ليها الجلد ديال تاليوين ديال المعز، حيت هما ديك المنطقة عندهم المعز. ايوا هانتي، حيت دابا المخسور مسكين عنده الفلوس، الملياردير بغات تروم ولكن رجا في الله مين يجيبهم. ايوا قلت انا نجيبو ليها، نشريه ليها ونصيفطو ليها مع الغزاله. ها شوفي، تمشي وتبومباي. ها يا اختي، داكشي كيدخل هنا وكيلصق صافي كيشد. والراجل داب هذا باش طيحاتو النهار الاول، ولكن هي ديك الساعة كان شرات غير l'éponge. L'éponge كيدير غير 600 ريال، 400 ريال. ايوا هانتي شوفي، شوفي التروم ديال شوش، شوفي. ايوا هانتي يا حبيبتي، وثقيل يا اختي، الخير والبركه، ثقيل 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 ثقيل. هو دابا انا غادي نجمعو في l'emballage ونصيفطو ليها مع كار الغزاله، ماشي ال septième لا ولا سوبراتور، غنصيفطو لها مع الكار الغزاله. صافي حنونتي، ايوا نهار تشوفوا الشوش. نتوما جريو عليا، اللي عندها شي صنداله تشير عليا من فين ما كانت تشير عليا نهرب انا. والله ما سمعت الفيديو مزيان، صيفطات لي السيدة قالت لي هذا حطيه، هزيتو حطيته ما سمعتوش كامل قسما بالله. المهم ضحكتني وقول لي السيدة عطيك ال cadeau ديال المهبول، المهبوله هي عطاتكم cadeau ديال حفلة جنس الجنين. مالكم ما تقلقوش، راه حتى حنا عندنا المتتبعات البونبونات ديالي راه كيعطيو ال cadeau. ها هي عطات باش بنتك مدامتك تبان واعرة تبان. وشوفوا الناس اللي كدير هادشي راه تيعرفوا اللي دايرة l'éponge بي دايرة l'éponge. ها متتبعات خطيرات خطيرات، راك مع صحاب ستيلو حمر. ها شوف، هي دابا كيديروا لك النصيحة باش ما تفرش، باش يبان داكشي واعر طبيعي، باش بقى يطلعوا المهبوليات والقنوات اللي معاك واخا يقولوا هي زوينة وضعيفه وفورمتها واعرة. تيقولك شوفوها شوفوها هي ضعيفه، تيشوفيها فاش كتكون تلبس l'éponge، ما مني تحيدو راه فعلا ضعيفه. كي ملي كتحيد l'éponge ملي ديرو ما كتهزوش داك المقطع، وزي المقطع فاش دايرة تما ديري الفراشة. المهم جريو عليا، جريو عليا بشي صنداله. بسلامه عليكم، دوزو بخير، بسلامه بسلامه بسلامه.